لو عشت بعدي وبعد بعدي جيت وحبيت، ابقى افتكريني واحكي عني مهما كنت نسيت. خليني ذكرى جميلة عندك واوعى تنسى زمان، خليني ذكرى جميلة عندك واوعى تنسى زمان. ما تقولش حبي وقت عدى ويوم خلاص عشناه، قول ان حبي حب غالي بس هي حياة. وبقى افتكرني بكلمة حلوة تنسي قلبي القاه، ابقى افتكرني بكلمة حلوة تنسي قلبي القاه. خلي الفراق أجمل فراق في دنيا العاشقين، وإن حد سألك عني قوله كنا أوفى اتنين. قول كان حبيبي وكان حياتي وعشرة ليها سنين. خلي الفراق أجمل فراق في دنيا العاشقين، وإن حد سألك عني قوله كنا أوفى اتنين. قول كان حبيبي وكان حياتي وعشرة ليها سنين. برافو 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 يا ماجد، بحييكم جدا وبشكركم انكم نورتوني النهارده. بشكرك يا ماجد جدا، بشكرك يا نغم جدا انكم نورتوني، وبشكركم انكم انتوا عندكم موهبه انا بحترمها على المستوى الشخصي، انكم انتوا بتعملوا شيء محترم وشيء هادف للناس. انا بشكركم انكم نورتوني النهارده والمزيد من النجاح، وانا اول واحد في ظهركم في اي حاجه هتطلبوها، في اي حاجه والله، في اي حاجه اكسكلوزيف هتكون لينا ان انتوا تعملوها، انا برنامجي مفتوح لاي حد فيكم. واحنا يشرفنا اكيد بصراحه، ونورتوني. ميرسي ليك يا ماجد، ميرسي ليك جدا يا نغم. بعد الفاصل استنونا، لسه مكملين معاكم فقراتنا، ونطلع نشوف فيديو فاصل كده لطيف، وهنرجع تاني نكمل اخر فقره من برنامج يوتيرن. وبشكر جدا جيسي هلال ان هي عملت فقره حلوه جدا وفقره هادفه وفقره من المواهب جدا اللي انا بحترمها. بعد الله بنطلع الفاصل ونرجع تاني نكمل فقراتنا من يوتيرن.